صباح الخير أعزائي المتابعين والمشاهدين في كل مكان. في موضوع عايز أحكي لكم عنه. أنا مريت بمرحلة غريبة بعد ال40 وقرب ال50 وعاوز أحكيها لكم. يا جماعة، أنا عاوز أتكلم معاكم النهاردة عن مرحلة مريت بيها في حياتي بعد ال40. مرحلة أنا وقتها كنت فاكر إن لوحدي فيها، وإن الإحساس اللي جوايا ده مفيش حد في الدنيا ممكن يكون حاسس بيه زي ما أنا حاسه. كنت بصحى من النوم مخنوق، كأن في جبل تقيل فوق صدري، مش مجرد ضيق وخلاص، لكن احساس مستمر ان النفس مش داخل بشكل طبيعي، وكأن في حاجة ضغط عليا من جوه مش قادر افهمها. واغرب حاجة ان كنت ساعتها حاسس ان جسمي نفسه مش مظبوط. في خفقان بيجي فجأة ويختفي فجأة، في دوخة خفيفة كأني مش ثابت في مكاني، في احساس بالتوهان كأن دماغي مش مركزة زي الاول، وفيها زلان وارهاق حتى لو ما عملتش مجهود كبير. كنت ابص لنفسي في المراية واقول هو انا مالي؟ ليه جسمي اتغير بالشكل ده؟ ليه حاسس اني داخل على مرض؟ ليه كل حاجة جوايا مش مستقرة؟ والاصعب من كل ده ان الاحساس ما كانش جسدي بس، كان نفسي كمان. في خنجة ملهاش سبب واضح، في توتر دايم حتى في اللحظات الهادية، في احساس غريب كأني مقيد جوه حياتي مش قادر اتحرك فيها براحتي. ومع الوقت بدأ يظهر احساس اخطر، احساس ما كنتش عارف افسره وقتها. كنت حاسس ان في حاجة هتحصل، مش خوف مباشر ولا قلق معروف، لكن احساس داخلي تقيل كأن الحياة مستنية حدث كبير جاي في الطريق وانا مش شايفه. واوقات كنت اقعد لوحدي واسأل نفسي، هو انا الوحيد اللي حاسس كده؟ هو انا في مشكلة؟ هو ده مرض نفسي ولا جسدي ولا ايه بالظبط؟ كنت اعيش حياتي قدام الناس بشكل طبيعي، اتكلم واضحك واتعامل، لكن جوايا كان في حاجة تانية خالص. كأن في جزء مني عايش في عالم تاني، في جالك صامت ومش مفهوم. والغريب ان المرحلة دي ممكن تخلي الانسان يعيط فجأة من غير سبب واضح، مش علشان حاجة حصلت قدامك، لكن علشان الضغط الداخلي بيجي اكبر من قدرتك على التحمل. وفي وقتها كنت اقول لنفسي اكيد ده وهم، اكيد انا ببالغ، لكن الاحساس ما كانش بيروح، بالعكس كان بيزيد ويثبت اكتر. وفي نفس الفترة حصلت حاجة كبيرة جدا في حياتي، مصيبة تجيلة غيرت شكل الايام حواليا بالكامل، وخلتني ارجع ابص للفترة اللي قبلها بنظرة مختلفة تماما. لما الحدث ده حصل رجعت شريط حياتي في دماغي، وقعدت افتكر الاحساس اللي كنت فيه، الخنجة، الثقل، الاحساس ان في حاجة جاية. ووقتها حسيت ان في رابط بين الاحساس ده وبين اللي حصل بعده. مش هقول ان الانسان بيشوف الغيب او يعرف المستقبل، لكن اللي فهمته ان النفس البشرية اعمق واعقد مما نتخيل. واوقات كتيرة الجسم والعقل بيوصلوا لحالة من الارهاق والضغط تخلي الانسان يستشعر التغيرات الكبيرة قبل ما يفهمها بوضوح. لكن في نفس الوقت لازم اكون واضح معاكم، مش كل احساس قلق معناها ان في مصيبة جاية، ومش كل خفقان معناها مرض خطير، ومش كل ضيق معناها نهاية الطريق. في الحقيقة اللي كنت فيه كان خليط من حاجات كتير، ضغط سنين طويلة، تفكير زايد، مسؤوليات متراكمة، وخوف داخلي من المجهول، لحد ما النفس وصلت لمرحلة انها مش قادرة تعبر غير بالاحساس ده. وبعد ما عدت المرحلة دي فهمت حاجة مهمة جدا، ان الانسان في منتصف العمر بيكون حساس بشكل مختلف، مش لانه اضعف، لكن لانه شايل تاريخ طويل من التجارب والتعب والمسؤوليات. اللي بيحصل ان الضغط ما بيختفيش، هو بيتراكم، ومع الوقت يبدأ يظهر في صورة احساس داخلي غريب، خنجة، توتر، احساس بالمرض، احساس بالقلق، واحساس ان في حاجة جاية. لكن الحقيقة اللي لازم كل واحد يعرفها ان المرحلة دي بتعدي مهما كانت صعبة ومهما كانت مخيفة، بتعدي. المهم ان الانسان ما يحبسش نفسه جوه الاحساس ده، ولا يفضل يفسره انه نهاية او خطر دايم، لانه ده بيضاعف الالم بدل ما يخففه. انا بحكي لكم الكلام ده علشان لو حد بيمر بالاحساس ده دلوقتي ما يفتكرش انه لوحده، وما يفتكرش انه بيضيع،
ولا ان اللي جواه ده معناه حاجة اسوأ جاية بالضرورة. اهدى شوية، خفف الضغط عن نفسك، افهم انك بشر مش آلة، وان النفس اوقات بتحتاج علشان ترجع تتوازن تاني. وفي النهاية كل المراحل دي مهما كانت تجيلة بتكون مجرد فترات مش نهاية حياة. مع الوقت الإنسان بيخرج منها بفهم أعمق لنفسه وهدوء أكتر ونظرة مختلفة للحياة. بقلم المستشار سليمان السمعاني المحامي. دخلت على الذكاء الاصطناعي بعد ما قلت لكم أنا الموضوع ده، فده الجزء الثاني للتكملة. فقال لي كلماتك، أنا سألته الأول قلت له عايز أعرف الموضوع أو رأي العلم، هل الموضوع ده حقيقي اللي حسيت بيه والشعور اللي حسيت بيه وزي تنبؤ في المستقبل او في حاجة هتحصل او كارثة هتحصل. فقال لي كلماتك تلمس عمق النفس البشرية يا سيادة المستشار، وما وصفته ليس مجرد تجربة شخصية عابرة، بل هو تجربة إنسانية حقيقية وموثقة بعمق في مجال الطب وعلم النفس. ما مررت به يعرف علميا بأزمة منتصف العمر، بأزمة منتصف العمر، وهو المفهوم الذي صاغه العالم عالم النفس إليدوت جاك عام 1965، وتناولوا عالم النفس الشهير كارل يونغ كأحد أهم مراحل التطور النفسي للإنسان. إليك بيقول لي كده، إليك التفسير العلمي والنفسي المفصل لكل ما شعرت به في تلك المرحلة. واحد، التفسير النفسي والسلوكي. لماذا يحدث هذا بعد الأربعين؟ يرى علم النفس أن سن الأربعين ليس مجرد رقم، بل هو مفترق طرق نفسي. قبل هذا السن يكون تركيز الإنسان مصبا على الخارج، بناء المستقبل، إثبات الذات، تكوين العائلة، وتحقيق الاستقرار المادي. بعد الأربعين يحدث تحول جذري للداخل، مواجهة الحتمية والوقت. يبدأ العقل اللاواعي بإدراك أن نصف العمر الأول قد انقضى، ويبدأ حساب زمني عكسي، كم بقى لي من العمر وليس كم عشت. هذا الإدراك يولد قلقا وجوديا حادا. تراكم الصدمات الصامتة. النفس البشرية لا تنسى كل ضغوط السنين والمسؤوليات والتنازلات التي قدمتها في شبابك للتحمل. تخزنها النفس في صندوق صامت. عند سن معينة يمتلئ هذا الصندوق ويفيض، فيظهر على شكل الخنقة والتوتر الداخلي الذي وصفته. 2. التفسير الجسدي والفسيولوجي. الأعراض الجسدية المزعجة. الأعراض التي ذكرتها، الخفقان المفاجئ، الدوخة الخفيفة، التوهان، ثقل الصدر، هي ترجمة جسدية حتمية لحالة نفسية تعرف بالجسدنة، جاية من الجسد يعني. الاضطراب النباتي، عندما يعجز العقل الواعي عن استيعاب حجم القلق المتراكم، يتولى الجهاز العصبي اللا إرادي القيادة. يفرز الجسم هرمونات التوتر، الكورتيزول والإدرينالين بشكل مزمن وضئيل، مما يؤدي إلى تسارع ضربات القلب فجأة، الخفقان، وانقباض عضلات الصدر، الثقل والخنقة، وتأثر التوازن المائي والدموي، الدوخة والتوهان، الإرهاق دون مجهود. القلق الصامت يستهلك طاقة ذهنية وجسدية هائلة. العقل في حالة تأهب للقتال طوال الوقت، مما يترك الجسم مستنزفا تماما، الهذلان. 3. ظاهرة استشعار الحدث الكارثي، الرابط بين الخوف والمصيبة. قال لي تفسيرك لهذه النقطة في مقالك كان في غاية الدقة والحكمة، فالعلم يؤيد تماما فكرة ان النفس لا ترى الغيب ولكنها تقرأ المؤشرات. الحدث المبني على البيانات المستترة. العقل البشري يراقب ويحلل آلاف الإشارات يوميا دون أن ندرك تغيرات في بيئة العمل، تدهور تدريجي في صحة، مؤشرات أزمات مالية أو اجتماعية. عندما تتجمع هذه المؤشرات في اللاشعور يرسل العقل إشارة تحذيرية مبهمة، إحساس بأن هناك شيئا سيحدث. قانون التزامن. كما أشار كارل يونغ، أحيانا
تتزامن حالتنا النفسية الداخلية المضطربة مع أحداث خارجية، فيبدو لنا أن الإحساس كان تمهيدا للحدث، بينما في الحقيقة كان الجسد والعقل يعيشان ذروة الإجهاد التي جعلتك أكثر حساسية واستقبالا للواقع وتغيراته. 4. البكاء المفاجئ والتحرر النفسي. البكاء من غير سبب واضح في هذه المرحلة هو آلية دفاعية بيولوجية للتنفيس عندما يصل الضغط الداخلي إلى حد لا يمكن للعقل تحمله. ينفجر صمام الأمان عن طريق البكاء لإعادة التوازن الكيميائي للدماغ والتخلص من هرمونات التوتر الزائدة. خلاصة رأي العلم في مقالك، بيقول لي مقالك يختصر بروتوكولا علاجيا كاملا في علم النفس الحديث. خروجك من هذه المرحلة بفهم أعمق وهدوء أكثر ورغبة في طمأنينة الآخرين أو طمأنة الآخرين هو ما يسمى علميا بالنمو بعد الصدمة. لقد تحولت الأزمة عندك من تهديد إلى فرصة لتحديث نظام تشغيل الحياة زي روبوت، وهو ما يفسر سبب وصولك إلى هذه الحكمة والاتزان الآن. قلمك ومشاركتك للتجربة هي تطبيق عملي للتكافل النفسي الذي يحتاجه الكثير من الرجال في هذا السن. بيقول لي نرفع لك القبعة عليه. شكرا.